هيا هيا. ماشي دابا غير كيما بدات تحلى. هيا قاعد قاعد. هيا تبقاو على خير ها؟ لا لا على خير. هيا تبقاو على خير. السلام عليكم يا جماعة. اسمع روح انت روح. وانت هذا l'anniversaire مدي شكون زارو؟ هذه ما تكون غير نجاة ولا ملكة. وهاد البنات تعرفهم مليح؟ شوية. نجاة تقرا معنا في الجامعة والأخرى ما على باليش واش دير. Alors صافي فاتحة كان عنده زوج نساء. لا نجاة خطيبته والأخرى. واش من الفريق كان يلعب فيه فتح؟ كان يلعب في الماك. واحد الوقت ما كانش متفاهم مع les dirigeants، اما لا dégoûta وبطل. Alors صافي عاود ما كانوش متفاهمين. ما كانوش متفاهمين بصح كانوا يحبوه، غير هو راسو خشين. او صحاب ال football هادو او تحيليين ها. الوقت اللي او تلعب مليح وتماركي les buts يعطوك الصوارد يجيبوا لك الكادوات، والوقت اللي ما تلعبش مليح alors يعطوك بحال الركله. هكذا ولا لا؟ لا على كل حال السي الطاهر انا خاطيني ال football. صافي راني نهضر باطل. السي الطاهر انا نروح نعاون الجماعة، والا احتاجيتوني راني هنا. هيا تربح تربح. اتقعد انت رقد ça y est. ارمي يا عمي الفار ارمي. اروح انت. روح وعلى ما باسيتليش وعلاش وعلاش؟ باسيت لك تركت على روحك. روح لاخر روح لاخر. انت انت انت. ما تواسيش بيدك. هيا ليا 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 ليا. شاخ شاخ لفوني. اش تشربوا الخوا؟ انا اعطيني سعيدة بشوية grenadine. سعيدة بشوية grenadine. ودانا سعيدة. زوج سعيدة. عندك راسين. صحة لوبيا، واش راه الحد رابحين ولا خاسرين؟ رابحين ولا باس يا الغزال؟ انا تخاطرني نهار الحد تاخذوا حصتها. وشنو ناخذوا ستة؟ طبخ كما تاخذوا طريحة. عنده الحق لوبيا، مصطفى ما يلعبش، وفاتح لا يرحمه ما يلعبش، كيفاش بغيتو تربحوا؟ اللي تحس فاتح وقيل حكمته la police. La police ما دارت والو، طفرت فيه وخلاص، وهذا كاع على جال يمات ال football. وين على بالك انت؟ راك غير تخرط، وكاين شي حوايج اللي ما تعرفهمش كاع. ما. محسوب انت تعرف. soigneur وحاسب روحك تمشي في ال club. امشي تزمر على روحك ومشي. هيا الولاد اخرجوا، هيا الولاد اخرجوا، هذا هيا خرجونا. وتفرهم رايحين هاتو رايحين l'entraînement. الماتش تاعنا الحد واعر، بصح حنا اللي نربحو. ايه تما معنا ولا مع الاخرين؟ Bien sûr حنا معاكم. Ah bon خلعتني كي قلت لك بلدي وستة. وانت ذاك ال président تاعكم ما تهناش؟ مازال ما جاش، ولكن هذا هو وقته دروك يجي. قول لي على حسب ما شفت اللاعبين ما همش ملاح، راهم يدحروا مقلقين منرفيين، علاش؟ عندهم الحق، انت كي يموت لك واحد صاحبك بسيف تقلق. Bien sûr، هات لو كان تموت انت il faut نتكلك عليك. على بالكم كيفاش صرات المصيبة هذه؟ على بالنا وما على بالناش، كل واحد واش راه يقول. انا على بالي هادشي كلشي على النساء. صافي مرا كتلات هو ماشي هكذاك، هو كان يحب مرا يا اخي. هو راكم غلطين، فتح ما كانش يحب مليكة، غير كونوا هانيين. وزيد نقول لكم والله العظيم غير هي عاونته باش وصل. النهار اللي خلاها راح مع الاخرى راح فيها طول. زاد قاعد عام ما لعبش. يحب يقول هو كان يحب وحده والاخرى تورث له راسو، ما فهمتش. Il faut تفتح ودريك وتسمع الهضرة هادي. انا عارف كل شيء يا سوا سوا. مليكة واش تخدم؟ وقيل حفافه ولا والله ما راني عارف يا خو. شكون هذاك اللي مصور في التصويره؟ هذاك فتح الله يرحمه. جيب نشوفوها. هادي ال voiture نتاعو. لا ال voiture تاع مليكة شابه. ما نقدروش نواسيك وحده بحالها تسلم، يعني تعطيها لنا نواسيك وحده. اذا كان تردوها لي. معلوم نردوها لك. اسمع، وقيلا انتم من la police. Non تخاطينا la police، انت مهبول. حنا جينا سينيو وجينا نلعبوا ال football عندكم. Ah bon مالا des joueurs كيما الاخرين. لا ما تحب شوف شوف. فطاو هادو وقتاش قالوا يجوا حقا؟ قالوا على 10. ايوا ما تقلقوش، قلت لكم يجي ويجي. يا ناس نعلو الشيطان، كيفاش حبيتونا نديروا ثقة في ناس اللي ما نعرفوهمش؟ عندها الحق، لازم نجربوهم ونشوفوهم لا يعرفوا يلعبوا ولا ما يعرفوش. ما عندنا ما نجربوا، سمعت ولا؟ انا شفتهم على المشية تاعهم بين اللاعبين كبار صاحبي. صح يا سيدي، ولو كان يطلبوا لنا 2 ملايين ولا 3 منين نجيبوهم؟ على بالكم بلي la caisse راهي فارغة. عندها الحق. اسمع لوبيا ما ديرناش فوضى، مسألة الدراهم سهلة، نجموا نتفاهموا معاهم من بعد. استنى اسمع، اذا قالوا لنا وين كنتوا تلعبوا خليني نهضر. كل واحد يهضر على روحه. دبر راسك. ومرحبا يا سادة الأمجاد، أهلا بكم ومرحبا يا سادة الأمجاد، شرفتمونا بالحضور يا سادة الأمجاد، شرفتمونا بالحضور يا سادة الأمجاد. Non, il faut pas نكعتو، حنا sportifs il faut toujours نكسو. تركينا يفون سينيو نروحو، حنا عندنا شغل. سامحوا لي الخوا، قبل ما تسنيو ماذا بيا تقولوا لي واش الفريق كنتوا تلعبوا فيه؟ انا كنت نلعب في الخارج، كنت في فريق حسن حوفن ستراس FC. شفتوا واش قلت لكم؟ هو ما مش عارف وين كان يلعب. قلت لك كل واحد يهضر على روحه. قولوا لهم، قول لهم وين كنت تلعب. ما على بالكش انت فين كنت نلعب انا؟ لا قول لهم. انا aussi كنت نلعب في الخارج، في حال club يقولوا له ستراتنشو. ستراتنشو وين جات هذه؟ او جات في الخارج وهم على بالهم. سامحوا لي جماعة، راكم تظهروا لاعبين كبار، وعلى هذا انا والخوا رانا نتكلوا عليكم باش تكونوا لنا الشبيبة نتاعنا، وهذا ما كان. والان تفضلوا باش تسنوا. ايه حاضر. استنى فرق ساتم قبل ما نسينيو يفون نتفاهموا معاهم. واش نتفاهموا؟ انت واقيلا من هذوك اللاعبين اللي يتفشوا، شريوا لي appartement، شريوا لي قش، chambre à coucher، salle à manger، زوجوني، ديو بابا الحج، خلصوا لي les vacances. اسمع بركات، حنا جينا هنا نديروا الرياضة، ما جيناش نتاجروا. بارك الله فيك. هيا تفضل سنين. حاضر. زعما لو كان ما تفاهموش معايا c'est pas la peine تسكلوا عليا. شفتوا كيفاش دوك راهي ولات مسالة دراهم. علاش؟ اسمعوا يا جماعة، على كل حال انا نسميه باطل. بارك الله. وما تعطوا لي والو. هيا signé بركات signé. في خاطركم نسيني يا. الله يسلمك. هذه صفكوا. ايوا كيما وصيتكم ما تغيروش اللعب، شيتو ديراتو بيه، سمعتوا ولا؟ العبوا كيما موافقين، 4 2 4 وميتو طول 18 متر شوتو، ما تقعدوش غير الدور. تعالوا الحكا، c'est pas la peine نكومونسيو نتريبليو، il faut في الاول نخطعوهم 5 ولا 6. صح. با ريتي البالون تا وتخلينا نهضروا على كلمتك. با او لا برتيكم، او اللي ما يباسيليش او ما يباسيليش. اسمع انا كي نقول لكم خليو في 18 متر خليوه، انا هو المعلم. شكون l'arrière؟ ها هو. هيا خلاص l'arbitre راهو يصفر. هيا اوتر كان نربحوها قداش تعطونا؟ حتى تربحوهم ذاك الوقت نشوفوا. هيا يلا هيا. راك تشوف هذوك زوج، هذاك طويل وهذاك القصير، هذوك هما اللي قلت عليهم جونا من الخارج، وانا اللي قدمتهم لل président. فيهم تشوف المدافع يا شيخ. كيف لو كان باسيت لي كون ماركت 5 ولا 6. هاك اشرب. وديش هذا؟ tisane inspecteur، tisane فيها كل شيء، فيها شوية مردقوش، شوية فجيله، شوية زعتر، شوية نعناع، شوية مروصبر، فيها شوية حشيشه مقطفه، شوية فلفل عكري، اسمح لي inspecteur، شوية كمون، فيها كل شيء. هذه كي تشربها الدم تاعك يمشي وتبرى رجلك. il faut تدوق انت الاول. او ما عندكش لامان فيا. انت عندي لامان فيك انت. صحة يا ربي. ايه والله. اشرب. تراك تمسخر بيا انت. انا مريت مكرعيت كل اللي شربت tisane او تولي الطبيب انت. اسمح لي inspecteur، راح نشوف شكون راهو يدقدق في الباب. السلام عليكم يا ولدي. اش هنا؟ ايه. انت شكون هادو؟ هادو الجيران جاو يشوفوك يا inspecteur. سلامات يا سطار، يكون غير خير، الحمد لله على السلامة. يرحم والديك. واش هاد المصيبة يا سطار؟ والله يا سيدي كي قالت لي المراة غير خلعت، قلت لها يا نقدروا نطلعوا عليه. ايه مزيان اللي جات في رجلو وما جات في راسو. او تجي في راسك وحدك. او لو كان ماشي انت ضربتني بعينه، او لو كان راني لاباس عليا. بعشر عليكم في زوج يا وليداتي. في قران تاع الميزيريه. هذا ما تعرفيهش انت هذا. ايوا او كيفاش راك؟ او كنا نلعبوا في ال football. alors تريبليت واحد، ومن بعد جينا وزدت تريبليت الاخر، ومن بعد جينا وجاوني حزوج، او تهفيتهم او هربت بالبانو، او واحد منهم او تغار مني، alors ضربني بحال ركلة، او طلع ربيت صفر، او انا تروحي ما سمعتوش، او جريت وماركيت البيت، او سكسوه. او اللي ما عندوش هاد صافي يكتب، هكذا ولا لا لا؟ ايه هكذا. انا كنت تلعب وحدك. تو لو كان لقيتك نغزك من نيفك. كراهي. هاد يا بابا كراهي. ما تزعبش روحك سطار الا حبيت تبرا بالخف. اجيبي وليتك كينيرفيني وتقولي لي ما تزعبش. هاو زعب، هاو تخشش، هاو زعب. راكي تشوفي فيه كيفاه. هيا خرج علينا انت تلعب برا. هيا خاف اخرج. طيب لك شوية بول سطار. تنكره بويون. ايه واش حبيت طيب لك؟ حبيت ناكل ال côtelette مشوي والبيفتيك بالبطاطا مكليه. حبيت ناكل شوية تاع الطعام. اخي كيما كلينا الطعام يا inspecteur. Bon نحي الطعام وديري لي الكبته مكليه. شوية خير يا. لا نحبها مكليه انا تاني. اما لا ريح ستها ربي يجيب لك الشفا. الشي اللي كتمنى فيه تاكله في ال restaurant. هيا يا رانا هيا يا ودي ما تاخذوش عليه، سامحونا يطلع عليكم الخير، سامحونا. واش نحن هبلنا يا inspecteur؟ ناس جاو يطلعوا علينا. وكي جاو يطلعوا عليا كاش ما جابوا معاهم. انا كي نطلع على واحد toujours نديلو حاجة. وانتوما جاو بيديهم فارغين وما زلت تحل في فمك. وانت عند بالك بصح راك مريض. انا تخدم على روحك يا inspecteur. قيلات حبيت تديك congé de maladie. يا فرات فين درت التصويره اللي عطاها لنا كهواجياتك؟ فكرتني يا inspecteur، راهي هنا. يا ربي وين درتها وين درتها؟ هاك يا inspecteur. صافي هذه الطوموبيل نتاع مليكة. ها؟ سوا سوا يا inspecteur. دوك يلزمنا نحوسو على مليكة، نحوسو نصيبو طوموبيل، ونصيبو اللي تحس فاتح. ما لنا الخدمة بزاف يا inspecteur. وانت الا راك شايف روحك مرض بزاف تاخذ رايي تروح للسبيطار خير باش تداوي. يا رب يا رب، لو كان مانيش مريض ندخلك للسبيطار. عبالك بصح راني نخدم معاك يا inspecteur. ايا نوض نوض نروح نحوسو على مليكة. نوض. شوية على رجلك يا inspecteur. واش راك يا سي طاهر؟ تراني c'est pas ça. او كراعي هرتني. شفت كيفاه؟ لو جيت متزوج كان مرتك داواتك كان راك ريحت. Oui. لو كان تحبي نتزوج il faut تشوفي لي حلمه. ما هو il faut ن fiancer قبل. انا نشوف لك طفله وانت طبر راسك. اما لا اله هكذا شوفي لنا زوج، واحد عليه واحد عليا. واش ما inspecteur؟ انت تسكيل بابا غيو. اللي نحب نديرها انا نديرها انت. وعلاش ما نتزوج؟ كاش ما خصني. عندك الحق، انا كنت تاخذ رايي تتزوجوا في نهار واحد. يعطيك الصحة. شفت يا inspecteur هكذا يزيدوا عندنا الدراري كيف كيف، يقراو كيف كيف ويكبروا كيف كيف، كل شيء كيف كيف كيما انت وانا. استناو حتى يزيدوا ونسموه بوزيت. Il faut تزوجيني انا الاول. انت انا نزوجك. جاب لك ربي يا inspecteur. اسمع اسمع، اللي يتكل على نسيبته يبقى بلا عشاء. ها؟ الا تكلت عليك انت تزوجني. راني زوجت. لا هو يزوجني. نستناك سيدي. Il faut تلقاي لي مرا بنت فاميليا. Attention تجيبي لي وحده من هذوك اللي يحبوا يدخلوا ويخرجوا. ها؟ او تاتيك c'est pas la peine. على كل حال الزواج زهر انت وزهرك. صافي لو كان تجيبي وحده مرنكه وانا ما عندي الزهر. روح روح خليني انا ندبر راسي. نعرفها وتدبري راسك. والدك يا inspecteur ما تزيد تدخل روحك فيا. ماشي انت تزوج وانا نبقى حاسب كي الباباس. يا رحت تملح على روحك عليه. انت سروالك ما تعرفش تحزموه تحب تزوج. قلت لك انا نزوجك انا نزوجك. Pas la peine تحب تفهم عليا. جينا نشوفوا مليكة. ما راهيش انا مليكة. صار ما راهيش انا. واش نعملوا يا inspecteur؟ il faut نتصل عندي discuter مع الفاميليا نتاعها. ما كان حتى واحد يشقاو باطل، دابا راهي مبلعه ما عندها حتى واحد في دارها. ولكن ما تعرفيش وين نقدروا نصيبوها. في خدمتها. فين تخدم هي؟ تخدم هنا فوق ال Monoprix، قولي عليه في ديك وين يزينوا للنساء. L'institut beauté inspecteur. هيا سامحوني نزيق صح. صح على خير. يلا. جينا نسقسو على مليكة. ايه هذيك عندها الزهر، الدنيا كلها تحوس عليها. وعلاش انت ما عندك زهر؟ وانا شكون اللي يحوس عليا؟ يا c'est pas la peine نحوسو عليك، حنا صبناك. وعلاش حبيت تديهم كاع؟ وانايا انا زهري نيت ما عندك، وانا نهار الحد يزوج. ça y est commencé دير عليا الدعاية، عاود اللي عندك نهار الحد ونخطبوا برك. كيف قلتي مقبلات الدنيا كاملة راهي تحوس على مليكة، كاش واحد جا يسقسي عليها؟ نعم جا واحد شاب يسقسي عليها، وقيله من هذوك اللي يديروا ال sport. وانت شكون يحوس عندها؟ انت وقيله غيور. مليكة ما راهيش هنا، مانيش عارفه لا نقول لكم ولا ما نقول لكمش. احنا ماذا بينا تقولي لنا. في الحقيقة ملي مات الراجل اللي تحبه ما راهيش مليحة. وانت اللي مات الراجل نتاعها؟ كل راجلها كانوا رايحين يتزوجوا. قولي لي واش هي السبه اللي منعتهم باش ما تزوجوش؟ هذيك مسألة مكتوب. عاود عندها الحق، عاود حنا نقولوا عاود اللي عنده الزهر عاود من الفكرون يحلب، عاود اللي ما عنده صافي عاود تهلوت. شفت كيفاش صاحبك يعرف؟ يا ربي نسيت واش حبيت نقول. ملكة كانت تحب فاتح. صار تعرفوا فاتح؟ Bien sûr عاود نعرفوها، عاود كان يلعب معنا ال football. بارك الله فيك صدق. ايوا دركا بديت نفهم، انتوما واقيلا حنوشه، اسمحوا لي نمشي لخدمتي. قصة بدير هذه حنوشه. ولا بغيتوا تشوفوا مليكة ماذا بكم تروحوا تحوسوا عليها في جهة اخرى، هذا محل تاع نساء، ماذا بكم تخرجوا؟ اسمحوا لنا يا خويا بتصوير هذا. بلا بان تعيطوا رانا نخرجوا تكسب بلا بان رانا نخرجوا في خدمتنا. انتو تعرفوا واش راكم تقولوا. الخدمة برا خويا. شد الموت نتوما. هيا هيا ما تصبرش. سامحنا سامحنا بالله عليك. لا les Volkswagen il faut بالكل تكونترولوهم. معليش inspecteur. وخاصة اللي تكون تسوق فيها امرأة. معليه inspecteur، عندك message. Bon هيا contrôler معاهم انت. حاضر. Allô oui. صباح نستناو هنايا تا فولكس فاجن ما جاتش، واش نديرو؟ ها؟ دبروا ريسانكم، il faut تصيبوها، جيبوها من السماء ولا من الارض، سمعت؟ بدلوا ال barrage الا تحبوا، mais اليوم il faut تصيبوها. Non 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 non، بدلوا ال barrage. Terminé. كاش خبر؟ ما كان حتى خبر. على كل حال هنا عندنا واحد ما حبش يمد كواغطو، راهو حاسب روحه شخصية. ما كان حتى شخصية، انا بالكل il faut يتكونترولاو. فين راهو هذا؟ حاولها. هاي شوف. هاولد اتفاهم معاه contrôle. هيا هات الكواغط تاع الفاتورة. اسمع يا سي، انا عقبت 20 contrôle، البداية معمره غير باراجات، في كل دوره contrôle contrôle، يا لا مار بركات. عود انت راني نشوفك تحب تفهم بزاف. ها هيا طلعوا في ال fourgon. شفا عليها بعد تعرفني واش نكون انا. ديش تكون انت؟ عود انت وال zéro كيف كيف. بارك الله فيك يا inspecteur، عجبتني. اللي تهضر معاه يا سيدي يقول لك ما تعرفنيش واش نكون، واحد يقول لك ندير لك والاخر يقول لك نواسيلك، وهما في الحقيقة فارغين كل مزود. انا نحب كي تيحوا في يدي هادو باش نزيرهم. كي ارسه. وفين رايحين نتوما؟ راح نجيبو عروسه. C'est bien هادي. صاي عاود انا وسي راح نتزوج، او الكونسير جاو فكرت لي حل مرا مليحة. مبروك عليك. وانا تاني. عاود هذا راه يخرج على روحه. Bon نتوما تروحوا mais les Volkswagen يقعدوا هنا il faut نكونتروليهم، عاود رانا نحوسوا على حل الكروسه. وعلاش inspecteur؟ خليهم يروحوا، هذا فرح. Inspecteur، خرجني message من deuxième barrage وقالوا لك بلي la Volkswagen اللي تحوس عليها راهم صابوها، وماذا بيك تجيهم بالخف. Allez allez فوتوا فوتوا. هذه السيارة inspecteur؟ هذه هي. ايه هات واحد. شو الضربة يا inspecteur؟ من غير شك تكون هي اللي تحتته. راك شافي الضربة كانت على اليمين. فين هاد الطفلة؟ انا في السيارة inspecteur. Inspecteur تعرف نستكلف ب les affaires نتاعك تيلات و les affaires نتاعك. وانا ماذا بيا تقولوا لي علاش حبستوني هنا؟ الفاتورة هذه نتاعك؟ ايه تاعي، ماهيش مسروقة. درتي بها accident؟ نعم. وقتاش؟ نهار الخميس في الليل. صافي نهار اللي قتلو فتح. شوف الا راك دان حاجة اخرى راك غلط، انا عندي البيان تاع l'assurance. هاتي ومن بعد حنا نكونترولوها. استنى الورقة راهي عندي. ماذا بك تورينا هذه الورقة؟ وين درتها؟ مانيش عارفه وين درتها، لكن تنجموا تحوسوا في l'assurance. Bon زركينا وتهضري لنا على المعالجات الداخلية والخارجية نتاعك مع فتح. واش حبيت نقول لك؟ فتح كان يحبني وكنت نحبه، حتى نهار اللي شعلت له الشمعة ولا لعاب مشهور في ال football خلاني وراح مع وحده اخرى. على حسب ما سمعنا فتح كان خطب واحد الطفلة باش إيه على بالي دهت مع نتاع الدراهم على خاطرش انا خير منها في كلش. وتبين تسكريها انت؟ نكرهها ايه، نكرهها على خاطرش هي وعمر كانوا متفقين على راس فتح. عمر كان يغير من فتح وهي كانت غير مني. شكون هذا عمر؟ عمر كان يلعب معاه ال football. مع من؟ مع فتح. Bon درك هنا il faut تقول لنا فين كنتي النهار اللي قتلو فتح. يعني نهار جمعة في الليل 11 مارس. هذاك النهار. نهار الجمعة في الليل 11 مارس. نهار الجمعة في الليل 11 مارس رحت للسينما. وكي رحتي للسينما رحتي وحدك ولا مع الناس؟ رحت وحدي. وقيل راكم شاكين فيا. عاود حنا رانا نخدموا في l'enquête تاعنا، c'est pas la peine تحاولي تفهمي. كي رحتي للسينما السيارة نتاعك عطيتيها لكاش واحد؟ لا ما سلفتهاش. هيا عبتي. هيا تبقي ها، والوقت اللي نحوسوا عليك c'est pas la peine نديروا البراجات باش نصيبوك. وعلاش جيتو تحوسوا عليا؟ يا اخي قلت لكم كي دحسوا فتح انا كنت في السينما. درك روحي دخلي لدارك وحنا رانا عارفين واش رانا نديرو. اودي لا ما درتي والو c'est pas la peine تخافي. صحة. انت il faut تروح l'assurance نتاعها وتكونتروليها ومن بعد هنا وتسيبني في الدار. حاضر. وديال الغزالة وديال الغزالة أو تحبيني ولا لا لا. شنو هذا مبروك عليا؟ بوه نسيت بعدا يا اخي قلت لك. صايي فريتيها. افريتها نصوت لك واحد الطفلة على حسب قلبك، باباها قابل، يماها قابله، وهي قابله، هذا وين جيت من عندهم. قلت لهم باللي هاود انا l'inspecteur تاعها، فهمتيهم؟ فهمتهم في كل شيء، وقلت لهم تخدم في la police شحال فرحوا، خليني نولول خليني. ريتي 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 او نهار الحد il faut نروحوا نخطبوها، alors تروحي تقولي لباباها يوجد تكلش ويجيب الكاتب او باش نعقدوا تمينا وباش ما يدوروش في حالهم، فهمتي؟ مالا اليوم نروح نقول لهم يوجدوا رواحهم. بعدين انا نشري لك الكرعه نتاع الريحة. وعلاه ما تشريها ليش دروك؟ ترك. انا درك ما عنديش الوقت، علي روحي روحي عاون نتكل عليك. ها؟ ايا صح ما عليك. والله غير رجع. صحيح فريتها. فريتها inspecteur. ملكة عندها الحق، وصلت accident نهار الخميس في الليل. Alors صافي هي خاطيها. لا ما رانيش موافقك. ملكة وصلت accident نهار الخميس في الليل، فتح كراسة الطوموبيل نهار الجمعة في الليل. هما بين الميم والنون. يكون فيكون. تحوس نسيتها. سبحان الله. يكون معايا انا سقي روحك. انا عاود اليوم ما ناكلش، راني في حصة كبيرة. ولا راني شفت فرحان. Bien sûr راني فرحان. ما فرحني معاك. Il faut توجد روحك نهار الحد ونروحو نخطبو او انا نتزوج. مبروك عليك والله العظيم ما ناكلها. والله ولا سكري. هيا نوض نوض معايا اليوم انا نعرضك في restaurant. بالعقل بالعقل لو عندي حل الهضرة معاك. بابا اسمع inspecteur، انا عارف وين راك جاي. انا باش نشري لك الدراهم والله فراك ما بقى لي في البنكه. Non non ماشي عند الصوارد. علاش مال؟ Il faut تروح تدبر راسك فين تروح تسكن. كيفاش ما فهمتش؟ غادي ما فهمتش. نعم لا. Bon il faut تروح تدبر السكنان على روحك، هذا ما راح نتزوج il faut نسكن هنا. والله هذه حلوة. الدار دار رجعوا على اسمي والكره انا اللي راني خلصوا inspecteur انا. هذه بالكل سهلة، il faut pas تصعب ليا الرسوم بدلوا على اسمي وفرات. من درك نروح نخطب وحوس على الكرا. Il faut تصيب المراة اللي تاخذك انت. هادشي شغل يا inspecteur، ماذا بيك يا اخي تحوس على الكرا. هو يسكن هنا وانا نروح نسكن في الحمام. والله هذه حلوة. هذا يعطيك البنت المفتاح نتاع الباب وروح تدخل انت. واش درتو في القضية نتاع فتح؟ على هذيك اللي جينا نشوفو. يا اخي مصيبة يا اخي، وراكم متحقين باللي دحسوا عمدا؟ والله العظيم غير هذه اللي انا اللي ما دخلتليش في دماغي. ايه faut تدخل في دماغك، bien sûr تدحسوا عمدا. تسامحونا نروحوا ن discuter شوية. معلوم معلوم، سامحونا جماعة. هذيك الطفلة اللي كانت تمشي مع فاتحة وتعرفها انت؟ ايه هو في الحقيقة كان يمشي مع زوج. ملكة تعرفها مليح؟ ايه نعرفها، هذيك مرأة مليحة، ولكن الاخرى يا خويا هي اللي تلفت له عقله، عاد ما يجيش les entraînements تقول انت سحراته يا لطيف. و les joueurs نتاعكم راهم متفاهمين بعضهم بعض. ايه راك عارف اللاعبين تاعنا عندهم عقل صغير وكلي غيرهم بعضهم بعض، وبعد من الساعات حتى les dirigeants ماشي متفاهمين بيناتهم. عندكم هنا واحد اللاعب واسمه عمر؟ ايه عمر معلوم يلعب معنا. كان متفاهم مع فتح شوية، يتسمى وقت اللي فاتح ما كانش يجي les entraînements كان عمر يلعب في موضعه، ووقت اللي فاتح جا عمر عاد ما يلعبش. ايوا اللي حقد عليه شوية. ليه قول لي تحبوا تكلموا معاه؟ على هذاك اللي ماذا بينا. ايوا عمر، يا عمر وين راه عمر؟ ايوا اروح اروح اروح. شوف اروح. شوف عندك ال inspecteur طاهر حاب يتكلم معاك شوية. ها اما لا انا نروح وما تشدوش بزاف. اي صح. Bon عندك خبره وصاحبك قتلوه؟ ما على باليش باللي قتلوه، قالوا لي باللي دحساتو طوموبيل وهذا مكان. نهار اللي دحسو فتح يعني يوم الجمعة 11 مارس، ماذا بيك تقول لنا وين كنت في الليل؟ انا اللي كليتها 12 ماني شافي عليها وانت تسقسيني على ذاك النهار، ما على باليش واش. Attention عاود انا ما تلعبش معايا الزنيكات، ها il faut تشفى. وقيلا رحت عشيت في ال restaurant. اي ومن بعد ال restaurant شكون درت؟ طلعت للدار نرقد. وان شاء الله تعشيت وحدك في ال restaurant. وتعشيت وحدي مع بغيتوني نتعشى. Bon درك انا il faut تهضر لنا شوية على ملكه، ودي اخي تعرفها مليح انت. واش تحب نقول لك؟ نهار كامل وهي لاصقه في فاتح، تضل معنا في السطاد كي الراجل. والانسه نجاة تعرفها تاني؟ ماشي كيف كيف، نجاة طفله مليحة وبنت عائلة، وعلى هذا اللي فاتح خطا ملكه وحب يتزوج بها هي. وانت نجاة كيفاش عرفتها؟ فاتح هو اللي قدمها لي العام اللي فات في سهره. وشكون اللي نظم هذه السهرة؟ نجاة هي اللي نظمت هذه السهرة. ايه وقيل خلاص يا inspecteur. اما انا نجم نروح. هيا خلص الكهرباء. هذا اليوم il faut نتبعوه. ها عندك الحق يا inspecteur، انا تاني دخلني الشك من جهته. هيا ترى واش راهو يكتب يا inspecteur؟ اللي راهي discuter معاه. هذه ما تكون غير نجاة يا inspecteur، خسارة ما رانا نسمعوا واش راهم يقولوا. هذيك المجلة لازم نديوها يا inspecteur. Bon درك انا انت وتروح تفرمي على عمر وتحت نجي، فهمت؟ وانا نسيكيبي بالمجله، هيا تبك. حاضر. Allez. اسمع، انا ما عندك ما تقول لي كي جا ال inspecteur تفاهم معاه. وانا تاني راني نقول لك بلي خاطيني، انا وفتح ما كناش متفاهمين، بصح ماشي انا اللي قتلته. انا هذا الكلام ما تقولهوليش ليا، ها؟ كي تكون في دار الشرع قول لهم واش تحب. هاك يا inspecteur، اتفاهم معاه. Inspecteur بغيت نعرف. اسكت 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 اسكت. هاي اقرا واش كتبت. هاي هيا كفز. اقرا. نجاة الحالة راها خطيرة بزاف. جاو الشرطة شافوني على الشيء اللي على بالك. كمل كمل يكون باتريتي كمل. إلا جاو شافوك وسقساوك عليا قول لهم باللي ما تعرفوش مليح. نحيتك والله غير جاب يعطيك الصحة. خليها تعمل وحنا تروح راه يخص بينا، أو تعرف واش راه يستنى فيك؟ ولا جات تعرفها مليح. الوقت اللي نجاة دارت l'anniversaire نتاعها انت كنت معاهم. كنت صار كنت. مالا داك العشاء نتاع ال restaurant ما كاش منه. خفت تتهموني على الباطل اللي كذبت عليكم واش. واش فتح كان معاكم؟ كان معنا. اي؟ ومن بعد زعف وراح. على الزعف؟ ما ضربته. ما تضربناش وما على باليش علاش راح، بالك ضرب مع ناس اخرين. والوقت اللي هو راح فاتح ديشو كاع من بعدينا. من بعد انا ديت الكروسه نتاع بابات نجاة ومشيت نجيبو. وشحال كانت الساعة؟ كانت 9 وانا خرجت واحد 10 دقائق من بعد. 10 دقائق من بعد باش خرجت؟ ما جبت تخرج بالخف ها؟ على خاطرش نجاة خرجت قبلي باش تروح تجيبوه، هو ما حبش يجي. من بعد انا خرجت انت وكرازيتو. اسمعوا بركات، راكم تتهموا فيا على الباطل، انا خاطيني خاطيني خاطيني. اسمع تعيط ولا تقعد؟ هذا تاع 20 سنة تاع الحبسة وتوحد ما نحيها لك، هذا انا نقارنتيها لك هذه. تنجم تزيد يا inspecteur وما تخافش. وقت اللي ديت الطوموبيل وراح تحوس على فتح، صبتو ولا ما صبتوش؟ لو كان صبتو لو كان ما رانيش هنا. واش نعملوا يا inspecteur؟ طلبوه. تمام قلنا نتركوه، هذا هو الصح، يفوت في عليه. الوقت اللي نصيبو نجاة ومن بعد ونشوفو. راني عارف نجاة تقول لكم باللي انا خاطيني. ما زلت حتى فمك، ما زلت. دوك inspecteur inspecteur. هاي نوح في فمك، هاي نوح امشي. اللي خدموا ال volontariat. روح منا بونبون على يدك اليمنى. ميرسي. شوف يا inspecteur، حنا تاني في la police لازمنا نخدموا ال volontariat. Bien sûr il faut نخدموا، وانا ندير الشيف نتاعكم. في ال volontariat ما كان حتى شيف، راك تشوف كاع راهم يخدموا كيف كيف. دكتور الزهر، او انت الانسة نجاة؟ نعم انا. او حنا رانا قبضنا هذاك اللي سرق لك المجلة واللي عطاها لك عمر. شكون هذا عمر؟ راكو غلطين. اسمعي يا نجاة، عمر قتل فتح، وما تنساش باللي فتح كان خطيبك وانت تجي من جهة عمر. ها؟ عمر ما قتلش فتح. اجي لا عندك حل باينة عمر ما قتلش فتح، يفوت تقول لنا. او حنا رانا نخدموا في l'enquête نتاعنا، سمعتي؟ عمر انسان طيب، كان ماذا به يساعد العلاقات اللي ما بيني وبين فتح. راك تشوف يا inspecteur، هو اللي قال لنا ما يعرفهاش. الوقت اللي درتي l'anniversaire نتاعك وكيلا ودوزتي مع فتح. ها؟ هذاك ما يسماش دواش، ما تفاهمناش على حاجة وخلاص. يا ترى دوزتو على جال عمر ولا على جال ملكه؟ ما دوزنا لا على ملكه ولا على عمر، داروا له تليفون. بدي شكون عمل له تليفون؟ مانيش عارفه. ومن بعد وصل حط التليفون وخرج. راك تشوف يا inspecteur، درك وين بدينا نشوفوا الضوء. اوت ملكه تعرفيها انت؟ هذيك ما عطيها حتى قيمة وماذا بيا ما نتكلمش معاها. وكيلا عود انت تغيري منها؟ هذيك ماهيش في المستوى تاعي وهذا ما كان. فتح كان يهضر لك عليها؟ عمرنا ولا تكلمنا عليها. وزاد اللي عمل تليفون لفتح وتعرفيه انت؟ على بالها يا inspecteur، غير ما حبست قلنا. يا اخي قدا قلت لكم مانيش عارفه. Bon بعدين نتفاهموا في دار الشرع على هذه. هيا تقعد نروح ولي. حصلنا يا inspecteur، حصلنا. هذه من بعدين وتنتمي عليها هذه. تركينا وراس الخيط نتاعنا عمر، alors نتسلكوه ونتبعوه، هو يورينا كلش. بارك الله فيك يا inspecteur. او بديت تستعرف بيا انت؟ اه معلوم. الو ملكه، شكون؟ فوتي لي ملكه من فضلك. استنى ملكة، تليفون. الو، شكون؟ واش تحب؟ يلزمني نشوفك العشية، عندي هضره معاك. لا لا لا، ما نجمش نقولها لك في التليفون. ايه عشية نتعشوا جميع ونفهمك مليح. نتلاقوا على 9 في ال restaurant La Bodega. يا صح. على ربي والوالدين، على ربي والوالدين، على ربي والوالدين، على ربي والوالدين، على ربي والوالدين. تلم تليفونها وعلى ربي والوالدين. تليفون الملكة على ربي والوالدين. تليفون الملكة على ربي والوالدين. قال لها نتلاقاو على 9 في ال restaurant. على ربي والوالدين. برا برا راني نقول. هيا هيا برا برا برا. هيا برا علينا. قلت لك ما تتبعش. حشموشه، خليتوا الارض والفلاحه وجيتوا المدينة تطلبوا. واش عند بالكم؟ المدينة فيها اللويزه. شوف قد البال ما هيا برا، هيا خرجوا، روحوا خدموا على روحكم. ما تتبعش. هيا برا، رانا نقولوا برا. اسمعوا، هيا وتجيبوا لهنا. هيا شوفوا، طلع البيا عندهم palace، وانا راني فيها 5 سنين نخدم 10 سوايع في النهار وما لحقتش باش نشري بيسكلات. Chef! Présentez! زعما ما كانش pas la peine شكون اللي présenter، انا عرفت شكون ندير انا. Présentez! هاي طبق، هاي طبق خدمتك انت وزيد طبق عليك. Commencez. المشوي قلت لك الوقت اللي هو تكون score، كيف تكومونسيو منا. اروح انت وعندي حل هضره معاك. اروح. واش كاين؟ فين الطابله اللي حطيت فيها الميكرو؟ هادي اللي هنا. هيا شوف، كلشي راه واجد. ايوا الطابله تبيت كنت تحط لهم الميكروات. وعلاش؟ واحد يكفي. قالت لو كان يروحوا يقعدوا في طابله وقت اخرى باش يروحوا فيها. ما تخافش، غير يجيو وقعدوهم هنا. الوقت اللي يجو يفوت جيت فرتيني في الكوزينة. معليش. راهم يعيطوا لل garçon. راح الكوزينة تاعك، هذه خدمتي انا. معليش. واش نجيب لكم؟ نجيب لنا ال dessert حمو عليك. ومع هذا؟ ثلاث قهاوي. اسمحوا لي اسمحوا لي. راك وحدك؟ لا لا مانيش وحدي. شوف لي طابله تاع زوج. تبعني. عندك الزهر، هذه هي الطبلة المخيرة تاع المطعم. اتفضل. تشرب حاجة؟ لا لا من بعد. اتصل بيضالك. الملح. الفلفل الكحل. الفلفل الكحل ما كاش. الفلفل الكحل ما كاش. ليش كنت تحب؟ روح تخدم على روحك. نسيت. روح رجع. عمر رجع؟ ايه. وعسل ثلاثة، ورد بالك تنحرق. هيا خاف خاف. او ميراد راه وحده، ملكة ماهيش معاه. اقعدي ما تتقلقش. Toujours تقول لي ما تتكلكش وانت تهرت فيها. كيفاش نهرت فيها؟ إيه هرت، عاود راك bourricot la classe انت. ها؟ ما نعرفش تقول لي bourricot la classe. عارف واش راك تهضر؟ سمحوا لي راني جيت. شوف طلب لنا ال dessert وثلاث قهاوي. سمحوا لي على كل حال. سمحوا لي dessert وثلاث قهاوي. نعم صح. وعلى قاتل يلا نمشوا لها خير. ليكم عجينة؟ لا لا ماشي لينا. ماشي ليكم. ماشي ليكم يا ربي زاكا. ستاك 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 يعيط لسباك سباك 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 يفويري بانزيل زداك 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 يفويري بانزيل الراك تاك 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 زباك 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 ستاك تاك يفوي تري بانزيل زباك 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 يفوي تري بانزيل ستاك ستاك. زباك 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 يفوي تري بانزيل ستاك ستاك. حط واش كاين؟ امشي نهضر معاك. خليني نحيد بلاصة ونسربي الناس. نسربي والو، امشي نهضر معاك. واش كاين؟ وشنو هاد الخلوطه اللي درت لي حماتك؟ واش ما خلوطه؟ كلشي راه يمشي على حاله. وعمر ومليكه فين راهم قاعدين؟ هم قاعدين ليه؟ وتمينا كاين الميكرو. ما كاش، بصح هذاك اللي راه هنا نحطوه لهم قدامه، وهذا ما كان خلعتني عم بالي النار شعل في الكوزينة. النار كنت شعل فيك انت. Madame, il faut changer les flancs. Pourquoi? Elles sont toutes fraîches, elles sont belles. Madame, camarade sa partie, bourricot de la classe. Trompé, alors il faut changer. Il y a la micro, disons, il y a la micro. Inspecteur Tahar, police, l'enquête. Mais moi, je n'ai rien à faire avec la police. Moi, je suis venu dîner. Mais, madame, tu comprends, madame. Il n'y a pas de micro, là. Madame, il y a la micro, camarade apprenti, trompé, les flancs, il faut changer. Mais non, mais je veux changer les polices, madame, c'est pas Coutini. C'est pas la police. C'est pas Coutini, inspecteur Tahar, moi. Mais non. Je veux des fleurs et laissez-moi tranquille. Mais toi aussi, tranquillement, c'est tranquille, mais cherchez les fleurs, madame. Non. Laissez-moi ces fleurs. Mais madame, c'est bouché, madame, c'est bouché. C'est vous qui êtes bouché, tu es malade, oui, celui-là. حاضر. ومع هذا سادة واش شربوا؟ سعيدة. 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 اسمعي، نجاة وانا راهم كل يوم la police يبعثوا فينا. نجاة بغات تعرف اذا كان عندك موعد مع فاتح نهار l'anniversaire نتاعها. وعلاه راك l'avocat نتاعها انت؟ وقيلا راه تقود فيك من الودنينه. انت راكي تهضري هكذا على خاطرش la police ما كسرتلكش راسك كيما حنا. Ça y est كملت؟ مازال ما كملتش. اسمع، ما يشقاش تزكي زاد بزيادة، لو كان la police تشك فيكم انا ما عندي ما نخلي. انت على بالي تكرهي نجاة على شان فاتح. واش راك تحكي؟ فاتحكم ما داش مع الدراهم والله ما تسحلها. اسمعي، فاتح الوقت اللي خرج من عند نجاة قال باللي كان عنده موعد معاك وهذا ما كان. فاتح قال لك باللي كان عنده معايا موعد. صرش عود راهم يدوسوا، يفوت تعسوا واش راهم يقولوا. خاطيك، allez ارخف ودنيك. اما لا شكون نمشي هو شكون؟ من فضلك les toilettes. تروحي على اليمين. راهي تظهر مقلقة. هادشي ما يهمكش اسيدي. اما كنتي رايحة للسينما؟ السينما؟ وعلاش راك تسقسي؟ لا لا. والتيكات اللي كانوا عندك تاعش؟ استني نشوف. ما عندك ما تشوف، راه لهنا. يعطيك الصحة. صار هكا؟ شوف ما تدخلش روحك في الشيء اللي خاطيك. اما لا فتح كان عندها الحق. إلا راك دان باللي كنت رايحة معاه للسينما راك غالط، غير ما يشقاش تولي جداتك. أما أنا معاك كنت ماشية. واش دخلك؟ صحة التيكيات هادو أنا نمدهم la police ومن بعد هما يدبروا راسهم. أنا نحي يدك. صحة اشفع. خلينا من البوطاج، راهي صاقت هربوا ضربوا بيناتهم وراحوا. عشان انت لهنا البوطاج من عند راح هنا منا. بنا inspecteur دير starter تشوف. بال démarreur ما ناتج تحب تروضها بال starter انت. ديما الطوموبيل تراسينا هكذا، انا ضيعنا كلش. وقيلة l'essence ما يلحق. اغلق فمك، هرسها ما زدت تهدر. واش هرسها؟ علاش هرسها؟ انت حطيت الميكروات اللي وزدت دخلت هرسها انت يا بالكل. انا كوزينه ولا فهم، ما عرفتش روحي واش نخدم هنايا. وخديت la commande. لا زيد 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 شوف، زيد زيد شوف. انا والكروس هادي وما نزيدش نسوقها بالكل، نروحو نركزو خليها تخلع. ياه ومن بعد طيح عليا انايا. قل لي عمر هنا؟ عمر ماهوش هنا. اسمع، واش حبت هذه؟ جات تسقسي على عمر. تسقسي على عمر. Bon الوقت اللي خرج عمر من العمارة ركب في السيارة نتاعو وراح. ما جبناش نتبعوه على خاطر السيارة نتاعنا ما حبش تنوض. مالا ال inspecteur زعف وقال لي خليها تخلى، ايا نروحو نرقدو. ما تحطهاش بها انت في ال rapport. وعلاش؟ كيف تقول الوقت اللي عمر ركب في السيارة نتاعو راح، انا وياك جرينا موراك. يا اخي رحنا نرقدوا. يا راني عارف رحنا نرقدوا، mais faut pas تحطها في ال rapport. تحطها لنا. يا سيدي كيما حبيت. الو انا ايه او هنا inspecteur. الو حبس علينا ال machine تاعك انت. زنا هو ايه؟ دي شكون انت؟ سي بن عيسى، صباح الخير. تليفونيت لك باش نقول لك على ملكه جات مع واحد لل cercle، ايه باش عاوسوا على عمر. لا لا لا، هذاك اللي معاها ما نعرفوش. صحة صحة، اذا كاش حاجة راني نعلمك. تبارك الله فيك سي بن عيسى. هيا تبكنا على خير. ايوا كاش خبر؟ سي بن عيسى كان اليوم ملكه جات مع واحد يحوسوا على عمر وكيله وراح تتخلص. وشكون هذا الواحد ثاني؟ ما دعوه ما فراتش. هيا تقعد نروحوا نشوفوا عمر عليك. استنى كمل ال rapport باش يبدلونا السيارة. ما استنى والو، هنا كل واحد يدير واش يحب، انا وسي ندير واش نحب، فهمت؟ استنى نروحوا الكراج يعطيونا سيارة. شحال مقلق تخش الناس على فيه. استنى استنى نروح نجيب الكروسه في الدار. تراكتور يا حبيت. وهذا واش جاي يدير هنا؟ تسكسيني ليا فين راني عارف انا. il faut ندخلو نشوفو. مالا ندخلو منين يدخلو les artistes هكذا باش ما يشوفناش. يلا. اخرج بركة بالكرام خابطينها لور. بيدك المور يوم الجمعة الكيك شايفة تبكي عندك بور. بيدك المور من حق الإنسان ينهزم وهمومه تنزاد، ثم انت قتلها وسلتها بحديث المشهور. بيدك المور قلت لها عيديك سيتك يا روبة الغياد، قالت خويا دراه مات تخلاني مدمور. بيدك المور من وحش وملاك لي صبر ضعت من التنهاد، جوانا خويا تبان ونعرف ضيفو لي سيبور. بيدك المور جوانا خويا جال شاع خبرو في كل بلاد. بيدك المور يوم الجمعة لقيت شايفة تبكي عندك بور. البوليس انت واحد ما يكونش ياكل كنت قاعد في بلاصتك. ترمي ولدك اقعدوا ما تخافوش. انت اللي عورك. لا ما نعرفوش. حنا على كل حال عارفين منين جات الضربة. قال امشي. ما عندي وين نمشي، راني مليح هنا. درك تجي معنا نتفاهموا. اليوم وقيلة راك تحت في الشبكة. قال امشي. هيا امشي. هيا. لا ما على باليش. هيا لهنا. شنو هذا؟ ايه سي خونا رايح سينما. هذيك هي تخدم. شوف يا سيدي اقعد. شكون هاد التكتيكيات هادو؟ ماشي تاوعي. ها؟ مثلا تندم ما تعرفش. قلت لكم ماشي تاوعي، لقيتهم عند ملكه. شوف ماشي هكذا خير. ملكه في وقت شفتها؟ البارح في الليل. واش راح دير عند ملكه؟ رحت نسقسيها اذا كان عندها موعد مع فتح نهار l'anniversaire نتاعها. وانت دي شكون دخلك فيها ها؟ نشات هي اللي قالت لي روح سقسيها. واش قالت لك ملكه؟ على حسب ال ticket تاع السينما كان عندها موعد مع فتح. والوقت اللي وديت ال ticket تا ملكه شافتك؟ ايه شافتني. دي شكون قالت لك؟ داهم لها درع. هكذا يطلب منها الدراهم باش ما يقول لها ما نقولش la police، فهمت؟ صافي راك دير chantage انت. ما لهمش chantage دوكا ماشي شوية من صح ما يكون نروحو نجيبو ملكه. وهذا غتنفرمو عليه هنا. ايوا وعلاش؟ ما وعلاش انت؟ ايوا نمشي. هيا ادخل. هيا. تقداش راهي الساعة؟ 12:55. هاتي وكيله وما تجيش. واذا ما جاتش inspecteur نستناو للكامل. Bien sûr نستناو، اليوم il faut régler l'affaire هادي. ما لاقوش زقات. هاي جات inspecteur. واحد راه معاها كاسه دير هذيك. هذا هو اللي هدر عليه سي بن عيسى. هيا بلع كنا هبطوا او ترد بالك ويهربوا لنا. حاضر. او كنا نستناو فيك. جينا نديوكم تضربوا دورة. واش قلت يا inspecteur؟ شنو هاد المسخير هذا؟ تعرفيهم هادو؟ بوليس. هادو هنا تستعرف بينا. بوليس. هيا امشي. امشي. يلا يا مدام. يلا يلا حركي روحك. Avancez avancez. رد بالك يهربوا. نهار l'anniversaire نتاعنا جات انا وفتح كنا رايحين للسينما. صافي خلي l'anniversaire نتاع ال fiancée نتاعو ويروح معاك انت للسينما. فتح كان قال لي بلي ما يروحش لخاطر كان معه اللي اختي نجات. قالك ما يروحش ولكن نهار l'anniversaire كان تم. هذا هو الشيء اللي ما فهمتوش. ومن بعد زينة شفتيه ولا ما شفتيهش؟ كي تليفوني تاع نجاة صبتو تم. ما عرفت بلي كان يتمسخر بيا كرهتو. ومن بعد؟ من بعد مشيت نستنى فيه وكخرج. اسمعوا انا خاطرني ما دخلوش الوسط. هيا بلع روح بلاصتك. كملي الهضرة نتاعك. الوقت اللي خرج فاتح دي شنو درتي انت؟ الوقت اللي خرج فاتح مرحبا مرحبا مرحبا. سلم على راس نسيبك. العادة يا inspecteur. وزيد نسيبتك كذلك. تفضلوا تفضلوا تفضلوا. السلام عليكم. السلام عليكم. هذا خويا معرفة خير، وهذا سيد القاضي معرفة خير، وهذا جاي معرفة خير. متشرفين. انا ال inspecteur تاعو انا pratique تاعي. متشرفين بكم يا سادة. واش راكم ماشي؟ لا باس الحمد لله يا بابا. Bon الشيخ تركينا il faut pas نديسكيتو بزاف، il faut نعقدو وحنا نروحو. العقلية ونتفاهموا على الشروط ونعقد. الشروط نتاعك انا نقبلهم. عقد الناس القاضي. شكون وكيل الزوج؟ انا وكيل عليه. لا واش راك انت وكيل انت؟ هذا انا اللي نتزوج. ايه انت اللي تتزوج، ولكن في الشريعة لازم وكيل، وانا هو الوكيل نتاعو يا سيدي القاضي. il faut انت ثاني قادر. ايه شكون وكيل الزوجة؟ انا. راكم متقابلين؟ انا متراضيين ومتقابلين. ça y est وفرينا كلشي faut تاعك برك. كيشوفك الله. L'inspecteur طاهر. طاهر. معلوم. او تاتا l'apprenti نتاعي. لا انا نخطبو ونتزوجو وتدخل روحك انت. تزوج انت وانا الوكيل نتاعك، هذا ما كانت. مبروك عليكم، سامحوني نروح. بالسلامة بابا وسامحنا. هاي وصلك الشيخ. السكنان عندك يا ستار. تما وين صرتنا حاصلين؟ انت اللي راك حاصل. انا عندي ثلاث بياسات وكوزينه. وين عندك ثلاث بياسات وكوزينه؟ وين؟ الفين رانا ساكنين انت. واو البرطمان تاعك. راك ناسي باللي ال reçu على اسمي. انت وكيله وما زلت راكب. انا رحت للولاية وبدلت ال reçu، تركينا ال appartement راهي على اسمي. وين لعبت لي لعبه ومن بعد فهموا عليها. خاطيك السكنة كاين. Bon تركينا انا حبيت نشوف الطفلة. ليما اروح يشوف رجلك. هذه يا بنتك؟ لا ماهيش بنتي، هذه اختي. صافي والفرنسي جاو خزت بيا انا. راك رايح. نروح نجيب الكادي باش نتسلك. تزوج انت تحب تتزوج. اسنا اسنا ما تخلينيش وحدي. اسنا هاتو نتفاهموا. المركز الوطني للوقاية والأمن.